قد يقول قائل مثلا يعني حتى باللغة خارج القرآن الكريم مثلا محمد بالداخل أو بالداخل محمد. المهم أن محمد بالداخل. ما الذي يفرق هذا السياق عن هذا السياق؟ المهم أنه بالداخل من الناحية البلاغية أو مجرد الإفهام العام. هذا ما نود إيضاحه. لا. يعني أنا لو الآن أخطئ في اللغة. نعم. وأقول حضر محمدا ومحمد حضر، تقول لي وإذا هو حضر لو قلت محمد. صحيح. وهكذا. هذا من حيث الشكل العام. إذا لابد أولا أن تجري على سنن اللغة ليس على مجرد الإفهام العام. وهكذا. تمام. يعني حضر محمدا لا يجوز يصير على هذا. لا. في أي لغة يعني. نعم. تقولها على غير لا يجوز. صحيح. مع أنه السامع يفهم المقصود. صح أن محمد حضر. صح حضر. إذن هنالك أمران. أمر يعني طب خرق الثوب المسمارة في النحو، هذا شاهد النحو يقولها، هذا في كتب النحو. عند بعض اللغة هذه لا تقال إلا فيما يتضح فيه الفاعل من المفعول قطعا. عند أمن اللبس فقط. نعم. ورد الحوض الفرس، هم هكذا يجوز عند أولئك لغة هذه خاصة. العرب لم يستعملوها، وإنما استعملها مجموعة خاصة من العرب، قوم قليل يعني لغة قوم. نعم. قلة، ولم يستعملوها إلا فيما أمن فيه اللبس فقط. لم يستعملوها أكرم محمد خالد، لا لم يستعملوها. طب هنا نقول ضرب موسى عيسى مثلا. ضرب من الذي ضرب. هنا يجب، وهذا فيها يجب تقديم الفاعل. إذا التبس المفعول، إذا لم يتبين الفاعل من المفعول التزم تقديم الفاعل وتأخير المفعول. هذه قاعدة. ما احنا إذن هذا من حيث اللغة. يعني أكرم أخي صديقي. من الذي أكرم؟ من الذي أكرم قطعا. قطعا المقدم هو الفاعل قطعا. طيب إذن في مسألة التقديم والتأخير كما قلنا محمد بالداخل أو بالداخل محمد، من حيث هذا هناك لغة يقال من حيث الدلالة اللغوية الحقيقية المعنوية. أما أن يتكلم متكلم هكذا لا. محمد في الداخل، هذا سؤال أي يعني سؤال، هذا إخبار والمخاطب خالي الذهن. يقول المخاطب لا يعلم أين محمد. لا. في الداخل محمد ويظن أنه ليس في الداخل. الله نعم أكبر. يظن في مكان آخر. أين محمد؟ هذا جواب أين محمد؟ في الداخل. في الداخل محمد. يعني هو يسأل عن مكانه. نعم. فقدم المكان. نعم. طب محمد في الداخل؟ لا. أين محمد؟ في الداخل محمد. نعم. ذاك إخبار أولي تخاطبه. إخبار يعني تخبره. محمد في الداخل. تخبره إخبارا. في الداخل محمد قد يظن أنه في المدرسة ليس في داخل البيت. قد يظن في السوق. عجيب. نعم. عجيب. قد يظن في السوق. في الداخل محمد، يعني إذا كان المبتدأ معرفة. لو كان نكرة لا، يعني وصل وجوب تقديم الجار والمجرور. لا نقول في الداخل رجل، في الداخل لا يعني. ولا يجوز الابتداء بالنكرة ما لم تفد. هذا شيء. يعني إذن دكتور فاضل سيدي ممكن أن نستقرئ مسرح الحالة من خلال الكلمات المكتوبة. طبعا. نستقرئ الحالة حتى التصور الذهني للمتحدثين أو للمتخاطبين من خلال ما قيل من كلام. صح. عجيب. نعم. وعلى هذا النحو جاء القرآن الكريم. وعلى هذا النحو جاء القرآن يعني يقدم ويؤخر. نعم. لأن هذه الناحية البلاغية تغني عن النغمة الصوتية، لأن أحيانا النغمة الصوتية تأديك يعني تؤدي معنى. نغمة صوتية تؤدي معنى معين. صحيح. يعني هي من عناصر الجملة النغمة الصوتية. التطريز الصوتي كما سماه الدكتور تمام حسان. ايوه هم يسموها النغمة القدامى. النغمة. نعم النغمة الصوتية. القدامى فاطن لها. نعم طبعا. أنا تصورتها من الدراسات المحدثين. لا يقول لك تقول محمد عالم، هم في مجني وغيره وتمطط الكلمة وكذا يدل على أنه كذا. عالم.
أو تقول محمد عالم عنده علم. عجيب، هذا قليل. عنده علم، هذا القدامى ذكروها. عنده علم، قلت تمطط صوتك بالهذا عنده علم. عنده علم. عنده علم. قل وتقطب وجهك وتزبيبه. الله. الإشارات الجسدية نعم. كما البادي لانجوج. نعم هذا إذا هناك بعض الرسائل التي تقول مثلا الدعاء أعذب نهر جرى بين الأصدقاء. هو يركز على الدعاء، إذ هذا لها صدى في الدراسات القديمة. هو النغمة الصوتية عندهم يذكروها يعني. عجيب، سبحان الله. نعم. قل سألنا فلانا هو حتى فوجدناه إنسانا. إنساء بمد الألف وتفخيم الصوت. الله. أي نعم. يصفون هكذا؟ طبعا. طب على هذا ممكن يجوز أن نقرأ القرآن الكريم؟ احنا نقرأ بما يعني هذا أمر بما ورد إلينا من قواعد القراءة والترتيل. لكن كما تفضلتم أن سياق الآية يدلنا دلالة كاملة على مسرح الأحداث. يغني، لأن القراءة اللغة ليست هي فقط تخاطب، وإنما هي كتابة، لأن التخاطب بين شيء موجودين، لكن كيف تقرأ يعني الآن المكتوب أكثر من المسموع. نعم. كتب وما إلى ذلك وتقرأ في هذا. فاللغة العربية تعطيك المعنى بهذا الجوانب، التقديم والتأخير والقطع وما إلى ذلك والإتباع، وهذه المعاني تعطيك المقصود، بينما في اللغات الأخرى ما تستطيع. ما فيها تقديم وتأخير، ما فيها يعني.